ماتت واحد خيتي في طنجه، وهاد الدراري هادو اقسم بالله حرفيا كيجيبوا لي اكتئاب. مالك صاحبي ما كيعرفوش تيشبروا الجثة صاحبي، يتعاملوا معاها. وشوفوا كي كيتعاملوا مع الجثة. الاخر عاد باغي يغطي لها وجهها، وانت دابا في هاد الساعة تغطي لها وجهها يا وجه الحبس. وهز الجثة ما تخليهاش تكرفص في الحجر، الحبس كي داير، ونقدتو بكري وجا الحبس كي داير. ودابا مشى تفرج فيديوهات تغدد، راه طرطق المرارة. حيد عليا صاحبي، شا تغطي لها في وجهها؟ هز الجثة اول حاجة وطلع للحجر، وتفكر تغطي لها وجهها. ودابا هما كيتلاهاو باغيين يغطيو لها وجهها، فالافكار الثانية باش غيهزوها كتمحى. هو كيفكر هو يغطي لها وجهها هي الاولى. ودابا عمركم شي واحد غينقاد بهاد الطريقة، وكيخافها من خيالو. هربت السلوكي هذا شي عامل بحال المعيوق. سير سير ولدي سير، بزاف عليك باش تعتق، وبزاف عليك باش تعتق. هكا ما كنعتقوش الناس نضاركم نعاس. من بعد ما داوها المستودع الاموات وعملوا لها تشريح، ما لقاوهاش شي ضربه شي واحد ولا كان حالف فيها او شي ضربه خطيرة اللي عتسمى قتلها شي واحد، لا بالعكس. كيف ما قلت لكم هذه من ضمن الناس اللي كيلقطوا البحر وفواكه البحر في التشالي، وإلا بغتاتك شي موجه فكان الله معك. المهم الدراري اللي بقى معايا حتى المرحلة يحاول يشجعني بشي like ولا اشتراك ولا اي حاجة قدرتي عليه باش نطور من راسي.